لماذا تختفي القطة يوم عيد الأضحى؟ وإلى أين تذهب؟ سوف تصدمك الإجابة. كل شخص يحب دخول الجنة يضع لايك واشتراك ويستغفر ربه في التعليقات 3 مرات. فاعلم أن يدك شاهدة عليك يوم القيامة. أسطورة الحج. يعتقد البعض أن القطة تشارك المسلمين في أداء فريضة الحج وتذهب إلى مكة المكرمة. أسطورة مائدة سليمان. يقال إن القطة مدعوة على مائدة نبي الله سليمان عليه السلام في هذا اليوم. ويعتقد البعض أن القطة تخاف من رائحة الدم والذبح وتختبئ خوفا من أن تذبح هي أيضا. ولكن تبقى ظاهرة اختفاء القطة في عيد الأضحى لغزا غامضا يثير فضول الكثير. انشرها بقدر حبك لرسول الله.